الطبيعه الموجيه للضوء. عشان نفهم موضوع الطبيعه الموجيه للضوء لازم يبقى عندنا حبه مفاهيم كده موجوده عندنا من زمان شويه عشان نقدر نكمل المعلومه بيها. المعلومه بتقول يا مستر خلي بالك احنا لازم نبقى احنا عارفين، وخدنا المعلومه دي زمان في الابتدائي، بيقول لي ان الضوء بتاعنا لما بيسير ازاي؟ بيسير في خطوط منحنيه ولا منكسره؟ لا يا مستر، الضوء عشان يسير لازم يسير في خطوط مستقيمه. يبقى الضوء بتاعنا بيسير في خطوط ايه؟ خطوط مستقيمه، ولا ينفذ يعني مش هيعدي من خلال الاجسام الايه؟ من خلال الاجسام المعتمه. طيب والله ده كلام كويس جدا. طب افرض يا مستر محمد الضوء بتاعنا سقط على جسم معتم، ايه اللي هيحصل؟ قال لي بيتكون ظاهره اسمها ايه يا مستر؟ اللي هي الظل او الظلال. الظل بيتكون ليه؟ الظل بيتكون لان نفس الكلام اللي انا لسه قايله فوق، الضوء بيسير في خطوط مستقيمه ولا ينفذ من خلال الاجسام المعتمه. طيب في الطبيعه الموجيه للضوء هنتكلم في الضوء؟ قال لي هنتكلم عن ظاهرتين مهمين جدا للضوء. الظاهره الاولانيه رقم واحد كده، اول ظاهره موجوده معايا اسمها ظاهره انعكاس الضوء، اللي هي ظاهره الانعكاس يعني. خلاص كده؟ طب والظاهره الثانيه يا مستر؟ قال لي هنتكلم عن ظاهره اسمها ظاهره انكسار الضوء. يبقى انا كده عندي كم ظاهره يا مستر؟ عندي ظاهرتين، الظاهره الاولانيه اسمها ظاهره الانعكاس، والظاهره الثانيه اسمها ظاهره الانكسار، المقصود بها انعكاس الضوء وانكسار الايه؟ وانكسار الضوء. تعالى النهارده ان شاء الله نقدر نتكلم عن اول ظاهره موجوده معايا وهي ظاهره انعكاس الضوء. طيب يعني ايه انعكاس يا مستر؟ فاكر انت زمان لما كنت زمان كده تجيب المرايه بتاعتك ويضربها في الشمس فتعكس الاشعه الضوئيه على العين والكلام ده كله؟ ده كان بيحصل ظاهره اسمها ظاهره انعكاس الضوء. انت لما بتقف قدام المرايه وتشوف صورتك في المرايه فدي ظاهره اسمها ظاهره انعكاس الضوء. مثلا على سبيل المثال لو انا ماشي مثلا جنب شط بحر او حاجه وبشوف مثلا يا مستر صورتي مقلوبه او الكلام ده كله، دي برضه يا مستر اسمها ظاهره انعكاس الايه؟ انعكاس الضوء. امتى الضوء ينعكس او ايه هو تعريف انعكاس الضوء؟ قال لي انعكاس الضوء تعريفه هو عباره عن كلمه انعكاس يا شباب معناها ارتداد. طب مين اللي بيرتد يا مستر؟ الضوء، يبقى انعكاس الضوء معناه ارتداد الضوء. امتى الضوء ارتد؟ امتى الضوء انعكس؟ عندما يقابل سطحا عاكسا. يعني ايه يا مستر سطح عاكس؟ يعني مثلا زي المرايه يا مستر، ده اسمه سطح عاكس. خلاص كده؟ سطح املس، سطح مصقول، سطح ناعم، كل الكلام يا مستر حاجه واحده، يبقى ده معنى كلمه انعكاس الضوء. طيب عشان نقدر نفهم حته الانعكاس شويه وبطريقه تكون كويسه، تخيل كده ان انت قدامك المرايه دي. المرايه دي يا مستر لها حاجتين، لها وشها ولها ظهرها. وشها اللي انت بتقف قدامه، والظهر اللي بيكون لازق في الحيطه كده. يبقى الظهر ده يا مستر الظهر الخشن بتاعي كده. خلاص كده؟ هقول ان انا عندي هنا كده يا مستر حاجه اسمها عمود مقام، ده كده يا مستر اسمه عمود مقام. طيب هبدا اعمل ايه يا مستر؟ بيبدا يا مستر يسقط شعاع بالمنظر ده كده. خلاص كده؟ يبقى ده شعاع ساقط، عرفنا ان هو سقط يا مستر من اتجاه السهم. طيب ده ايه يا مستر؟ ده اسمه شعاع يا مستر برضه، اسمه ايه يا مستر؟ اسمه شعاع منعكس. ركز معايا بقى عشان المفاهيم تكتر معاك. يبقى رقم واحد احنا قلنا ان ده اسمه شعاع ايه؟ شعاع ساقط. قلنا ان ده اسمه شعاع منعكس، ده اسمه عمود مقام، ده اسمه سطح ايه يا مستر؟ ده اسمه سطح عاكس. خلاص كده؟ طيب تخيل معايا كده ان انت رحت قايم جايب القلم الليزر بتاعك ورحت قايم ضربه كده يا مستر على سطح العاكس. هيسقط يا مستر الاشعه الضوئيه، يبقى الشعاع الساقط ايه هو يا مستر؟ هو عباره عن خط مستقيم، خط المستقيم ده بيمثل لك ايه؟ قال لي اتجاه انتشار الموجه الضوئيه. ماشي؟ بيسقط يا مستر مقتربا من ايه يا مستر؟ من السطح العاكس ويلامسه هنا كده يا مستر عند النقطه دي، اسمها ايه النقطه دي يا مستر؟ اسمها نقطه السقوط. يبقى كده انا خدت مفهوم ايه يا مستر؟ الشعاع الضوئي الساقط. طب يعني ايه شعاع ضوئي منعكس؟ هو عباره عن خط مستقيم بيمثل لك اتجاه انتشار الموجه الضوئيه المرتده بعيدا عن السطح العاكس، بعيد عن السطح العاكس. دي كانت ساقطه في اتجاه السطح العاكس، ده يا مستر مرتده بعيدا عن السطح الايه؟ بعيدا عن السطح العاكس. طيب ده بالنسبه لمفهوم الشعاع الساقط والشعاع المنعكس. الزاويه اللي هنا دي كده يا مستر، لو فرضت ان الزاويه دي اسمها اكس مثلا، يبقى الزاويه دي اسمها زاويه ايه؟ قال لي الزاويه اللي هنا دي كده يا مستر انت بتسميها زاويه السقوط. هرجع لها تاني. طيب امال الزاويه اللي هنا دي لو فرضنا ان هي اسمها واو، يبقى الزاويه دي اسمها زاويه ايه؟ قال لي اسمها زاويه الانعكاس.
يبقى بقى عندي زاويه اسمها زاويه سقوط وعندي زاويه اسمها زاويه انعكاس. تعال نقول يعني ايه زاويه السقوط؟ مين اللي قدامي مش اللي قدامي. زاويه السقوط هي الزاويه المحصوره بين الشعاع الضوئي الساقط والعمود المقام من نقطه السقوط على السطح العاكس. من التعريف بقول تاني، بقول اعرف زاويه السقوط. بقول زاويه السقوط دي تعريفها ايه؟ مش اللي هي دي يا مستر؟ هي دي عباره عن اللي هي دي مزنوقه بين حاجتين اهي. يبقى زاويه محصوره بين شعاع ضوئي ساقط وعمود مقام من نقطه الايه؟ السقوط على سطح الايه يا مستر؟ على سطح العاكس. او بيلامسه عند نقطه السقوط على سطح العاكس. طب امال يا مستر زاويه الانعكاس؟ اقول يا مستر هي عباره عن الزاويه المحصوره بين الشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقام من نقطه السقوط على سطح العاكس برضه. طيب في عندي قوانين يا شباب اسمها قوانين ايه؟ اسمها قوانين الانعكاس. طب ايه هي قوانين الانعكاس اللي الضوء بيقطع عليها؟ قال لي عندي قانونين، القانون الاول والقانون الثاني. القانون الاول قال لي خلي بالك دائما زاويه السقوط تساوي زاويه الانعكاس. بس الكلام ده بيحصل في الانعكاس المنتظم، وهقول لحضرتك يعني ايه انعكاس منتظم. طيب القانون الثاني، بص بقى الناس اللي بتفهم بقى، الشعاع الضوئي الساقط والشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقام منين يا مستر؟ من نقطه السقوط على سطح العاكس. يلامسه عند نقطه اسمها نقطه ايه؟ نقطه السقوط على سطح العاكس. يكون ازاي يا مستر؟ يكون عمودي. يكون ازاي؟ يكون عمودي. يقول تاني كده، بيقول كده الشعاع الضوئي الايه؟ الساقط والشعاع الضوئي المنعكس والعمود الايه؟ المقام من نقطه اسمها نقطه الايه؟ السقوط على السطح الايه؟ على السطح العاكس. طبعا بيكون ايه؟ بيكون عمودي. يبقى نقول كده يا مستر الشعاع الضوئي الساقط والشعاع الضوئي المنعكس والعمود المقام من نقطة السقوط على السطح الايه؟ على السطح العاكس يكون عموديا. خلاص كده؟ ده بالنسبة للقانون الثاني بتاع الانعكاس. طيب الانعكاس اللي عندي يا مستر نوعين. يبقى انا عندي انواع للانعكاس. في عندي نوعين من الانعكاس. في عندي انعكاس نوع اللي اسمه انعكاس منتظم. ده النوع الاولاني. النوع الثاني قال لي في عندي انعكاس اسمه انعكاس غير منتظم. طب يعني ايه انعكاس منتظم؟ قال الانعكاس المنتظم يا مستر بيحصل ازاي؟ تعالى كده نشوفه مع بعض. ادي شعاع سقط وادي شعاع انعكس. طبعا السطح ده يا مستر اسمه سطح ايه؟ اسمه سطح املس او سطح ناعم او سطح مصقول ولا زي ما تقولها. طبعا بيكون مستوي، يعني عباره عن خط واحد. يبقى تسقط كل الاشعه في اتجاه واحد وترتد كل الاشعه في اتجاه واحد. تسقط كل الاشعه في اتجاه واحد وترتد كل الاشعه في اتجاه ايه؟ في اتجاه واحد. يبقى لما اجي اقول ايه هو الانعكاس المنتظم، كلمه الانعكاس اللي مستر لسه قايلها من شويه، قال لك ارتداد الاشعه الضوئيه او ارتداد الضوء. طيب ايه الفرق يا مستر؟ ده انعكاس منتظم، يبقى ارتداد الاشعه الضوئيه في اتجاه واحد على سطح املس. ممكن نشيل كلمه املس نقول كلمه مصقول. اشيل كلمه مصقول احط كلمه ناعم، اي كلمه صح. زي مثلا يا مستر عندي المثال بتاعي المرآة المستويه، المرايه اللي انا بقف اصرح قدامها. او ممكن ورق الفويل يا مستر محمد، او ممكن ورق ايه؟ الاستانلس، او طبعا ايه؟ طبق الاستانلس او الكلام ده كله. لو انا جبته وبصيت فيه بشوف صورتي فيه، لانه سطح ناعم واملس وكل الاشعه تسقط في اتجاه واحد وتنعكس في اتجاه واحد. انما لما يكون عندي الانعكاس بتاعي ده انعكاس غير منتظم، يبقى في الحاله دي بيكون السطح بتاعي ده سطح خشن بالمنظر ده، مش بيكون مستوي خط واحد لا. وبالتالي يا مستر انا لو انا عندي هنا شعاع سقط ممكن يرتد كده وممكن يسقط كده وممكن يرتد كده وممكن يسقط كده وممكن يعكس كده. يبقى كل الاشعه كده سقطت في عده اتجاهات مختلفه. في عده اتجاهات ايه؟ مختلفه. طبعا بيكون على سطح ايه يا مستر؟ على سطح خشن، زي الحيط سطح خشن، زي طبعا الجلد سطح خشن، زي الارض تحت سطح خشن. بدليل ان انا لما بقف قدام الحيطه مش بشوف صورتي. ليه؟ مش بشوف صورتي يا مستر؟ عشان طبعا دي بتكون سطح يا مستر سطح خشن على عكس المرآة. على عكس الايه؟ على عكس المرآة. طيب في الحاله دي يا مستر لما بيكون الانعكاس بتاعي انعكاس منتظم بقول ان زاويه السقوط تساوي زاويه الانعكاس.
لا، لما يكون زاويه السقوط بتساوي زاويه الانعكاس يبقى بيطبق قوانين الانعكاس الاولاني ده امتى يا مستر؟ في الانعكاس المنتظم. طب افرض يا مستر الانعكاس بتاعك كان غير منتظم، اقول يا مستر لا ينطبق. يعني ايه لا ينطبق؟ يعني مش شرط عندي انه يكون زاويه السقوط تساوي زاويه الانعكاس، يبقى نقول كده ان زاويه السقوط لا تساوي زاويه الايه؟ لا تساوي زاويه الانعكاس. ده بالنسبه للجزء الاولاني. خلاص كده؟ هنبص بقى يا شباب على كم مساله كده احيانا بيجيب لي الاشكال دي ونخلي بالنا منها عشان كمان هنحتاجها في سنه ثالثه ان شاء الله. طب ايه هي الاشكال يا مستر؟ تعالى كده نبص على الشكل الاولاني. هنفرض مثلا يا مستر محمد على سبيل المثال هو جاب لي مرايه، سطح مرايه بالمنظر ده. بيقول لي يا مستر خلي بالك انت عندك كده ده اسمه شعاع ساطع. عندك ده يا مستر كده اسمه شعاع منعكس. طب المفروض ان انا عندي هنا في النص يا مستر، الناس اللي بتذاكر ورايا اول باول عارفه ان ده اسمه عمود مقام. طب يا مستر فين الشعاع الساقط؟ ده يا مستر؟ لا طبعا، لان النوع اللي انا كنت عامله ده، بس بص على اتجاه سام هو اللي يقول لي. هنا يا مستر ده سقط كده، ده انعكس او ارتد. يبقى ده يا مستر اسمها زاويه الايه؟ قال لي دي في الحاله دي يا مستر اسمها زاويه السقوط. طيب ودي يا مستر اسمها زاويه الانعكاس. الناس اللي بتفهم في الرياضه شويه لو جابت المنقله وحطيت المنقله دي كده هتبص تلاقي دي كلها دي زاويه 2 3 4 كلها 180 درجه. طيب تعالى بقى نقول مثلا على سبيل المثال لو هو راح جايب لي كده مساله على سبيل المثال كده. بيقول لي ايه؟ بيقول لي كده دي كلها كده الزاويتين دول بس، الزاويتين بس دول كلهم يا مستر ب 80 درجه. اوجد زاويه السقوط. هات لي زاويه السقوط في المساله دي. اقول له انت بتقول ان الانعكاس او اللي سقط واللي انعكس الاثنين ب 80، يبقى قيمه زاويه السقوط بكام يا مستر؟ اقول له 80 على الاثنين يبقى بيساوي 40. يبقى دي ب 40 ودي ب 40. صح يا مستر؟ لان انت قلت من شويه ان لما يكون الانعكاس بتاعك انعكاس منتظم في الحاله دي بتكون زاويه السقوط بتساوي زاويه الانعكاس. طيب تعالى نقول على حاجه ثانيه. تعالى نفرض مثلا يا مستر على سبيل المثال ان هو مديني مثلا زاويه زي دي كده. نقول كده وليكن على سبيل المثال دي مثلا يا مستر نقول مثلا ب 30. خلاص كده؟ يبقى المفروض تكون دي بكام يا مستر؟ مش دي زاويه ايه يا مستر؟ دي المفروض زاويه السقوط، يبقى زاويه الانعكاس بتاعت ال 30. طيب الزاويه اللي جنبها دي مش دي كده يا مستر المفروض انها قايمه؟ يبقى المفروض دي تكون بكام يا مستر؟ ب 60. خلاص كده؟ يبقى المفروض الناحيه الثانيه دي كام يا مستر؟ ب 60 برضه. يبقى دي 30 60 ودي 30 60 برضه، يبقى المجموع بتاعك بيكون كام يا مستر؟ 180 درجه. طيب تعالى نبص على شكل ثالث خالص. افرض يا مستر جاب لي ادي مرايه موجوده معايا هنا اهو، وادي كمان يا مستر جزء من مرايه بالمنظر ده. هنقول يا مستر ان انا عندي شعاع سقط هنا كده، وكانت قيمه الزاويه دي ب 60. لو قال لي كمل المسار بتاعي، المفروض ان يكون انا عندي هنا حاجه كده اسمها عمود مقام. طب مش ده شعاع وسقط وانت بتقول لي يا مستر ان هو سقط على مرآه؟ طب لما شعاع يسقط على مرآه طبيعي بيحصل له ايه؟ صح؟ ينعكس. صح كده ولا لا؟ بينعكس. طب بينعكس ازاي يا مستر؟ هينعكس هنا كده. طب يا مستر عندي سؤال، نعم مش هو يا مستر كده جه هنا على مرايه برضه؟ قال لي يبقى طبيعي برضه يا مستر ان يحصل له ايه؟ ينعكس. يبقى انا هعمل هنا كده يا مستر حاجه اسمها عمود مقام. طيب اوجد قيم الزوايا دي 60، يبقى طبيعي يا مستر ان تكون دي زيها، يبقى دي مثلا يا مستر ب 60. طب دي يا مستر 30، طب ودي يا مستر 30 لان دي زاويه سقوط بزاويه الانعكاس. خلاص كده؟ يبقى 60 و30 90، 60 و30 ادي 90، يبقى كده كأن ال 180 بتوعك. طيب بما ان المثلث ده يا مستر وليكن يا مستر دي مثلث قائم الزاويه، لو فرضا ان هو طلب مني قيمه الزاويه دي، شغل الرياضه بقى، الناس اللي بتفهم رياضه، هو عايز قيمه الزاويه دي، بقول له يا مستر انت بتتكلمني عن المثلث ده صح؟ اقول له والله بتكلم عن المثلث ده، بما ان مجموع زوايا المثلث الداخله، بما ان مجموع زوايا المثلث الداخله 180 درجه. طب دي 60 ودي 90، يبقى كده كام يا مستر؟ كده 150، يبقى المفروض تكون الزاويه دي بكام يا مستر؟ يبقى المفروض تكون دي ب 30، يبقى اكيد دي ب 60، يبقى اكيد دي زيها ب 60، يبقى اكيد دي ب 30، ودي يا مستر مساله من المسائل اللي بتيجي في الامتحانات ومساله مهمه جدا. خلاص كده؟ طيب ده بالنسبه للجزئيه دي، خلصنا كده جزئيه الانعكاس. الحصه الجايه ان شاء الله نتكلم على ظاهره جديده اسمها ظاهره الانكسار، بس ترجع لي وانت مذاكر جزئيه الانعكاس عشان تقدر تفرق بين الانعكاس والانكسار.